هسه نجي إلى تعريف آخر اللي هو تعريف equivalence. Consider an empty set S. Relation R on S is equivalent relation. نعتبر أنه عندنا مجموعة غير خالية اسمها S. العلاقة R على المجموعة S تسمى علاقة تكافؤ. إذا R is reflexive, symmetric and transitive. يعني إذا كانت العلاقة تتحقق هاي الشروط اللي هي علاقة انعكاسية، علاقة متناظرة، علاقة متعدية، فراح أقول على أنه هذه العلاقة هي علاقة تكافؤ، هي equivalence relation. That is, R is an equivalence relation on S if it has the following three properties. يعني العلاقة R هي علاقة متكافئة على المجموعة S إذا تمتلك الخواص الثلاثة التالية. For every A belongs to C, A are A. يعني العلاقة R هنا علاقة انعكاسية. If A are B, then B are A. يعني العلاقة هنا تكون علاقة متناظرة. If A are B and B are C, then A are C. هنا العلاقة هي علاقة متعدية. The general idea behind equivalent relation is that it's a classification of objects. يعني الفكرة العامة بجانب العلاقات المتكافئة هي التصنيف للأشياء which are in some way alike. يعني التي تكون في بعض الأمثلة أو بعض السبل هي عبارة عن تشابه. In fact, the relation of equality on any set is equivalent relation. في الحقيقة علاقة المساواة أو تساوي أي مجموعة هي علاقة تكافؤ. That is, هذا يعني A يساوي A لكل A ينتمي إلى S. هذا واضح. وكذلك ال A يساوي ال B فإن ال B يساوي ال A، وهذه علاقة تناظر. والعلاقة الثالثة إذا كانت ال A تساوي ال B و B تساوي ال C فإن ال A تساوي C، وهذه علاقة C. لذلك علاقة التساوي أو المساواة هي علاقة تكافؤ. other equivalent relation ثلاث، يعني علاقات تكافؤ أخرى تالية. example 3.24 مثال 324. Let L be the set of lines and let T be the set of triangles in median space. يعني ليكن L هو مجموعة كل المستقيمات و T هي مجموعة كل المثلثات في المستوى الإقليدي. The relation is parallel to or identical to، يعني علاقة الموازاة أو التطابق is equivalent relation on L. يعني مثلا لو ناخذ كل مستقيم، هذا المستقيم راح يطابق نفسه، لذلك هذه علاقة شنو؟ انعكاسية. بنفس الوقت إذا عندنا مستقيمين، المستقيم الأول يوازي الآخر أو يطابق الآخر، وعندنا أيضا هذا المستقيم راح شو يكون؟ بنفس الوقت راح يكون موازي أو يطابق الآخر. يعني مثلا إذا كان عندي المستقيم A يوازي أو يطابق المستقيم باء، فإن المستقيم باء أيضا يوازي أو يطابق المستقيم A. كذلك بالنسبة للتعدي، إذا كان المستقيم A يوازي أو يطابق المستقيم
B، والمستقيم B يطابق أو يوازي المستقيم C، فإن المستقيم A يطابق أو يوازي المستقيم. بالنسبة للعلاقة الثانية اللي راح تكون هي the relation of constraints on symmetry are equivalence relation on T، يعني هي علاقة التكافؤ والتناظر اللي هي على العلاقة T اللي على المثلثات، فأيضا راح تكون علاقة متكافئة. هنا ليش؟ لأن المثلث راح يكون أما يشابه أو يكافئ المثلث. مثلا إذا عندي مثلث A أما يكافئ فهو يكافئ أو يطابق نفسه. بنفس الوقت إذا عندي مثلث آخر، لو نفترض أن A مثلث وأكو مثلث آخر يشابه B، فعلاقة التشابه راح تعطيني أنه B أيضا يشابه A، وبنفس الحالة إذا كان A يشابه مثلث B و B يشابه مثلث C، فإن A أيضا يشابه مثلث C. فلذلك علاقة التطابق والتشابه للمثلثات هي علاقة على المثلثات هي علاقة تكافؤ. أيضا علاقة الاحتواء اللي هي inclusion، the relation of inclusion set inclusion is not equivalence relation، يعني هي علاقة متكافئة. ليش؟ لأنها reflexive and transitive but it is not symmetric. يعني احنا قلنا إذا كان ال A محتوى بال B هذا ما يعني أنه ال B محتوى بال A، لذلك A subset of B doesn't imply B subset of A. Let M be a fixed positive integer. Two integers A and B are said to be contract module M. يعني هسه لو نفترض عندنا عدد صحيح موجب اسمه M، وعندنا أعداد أخرى صحيحة A و B، فنقول أنه هذين الأعداد ال A وال B في contract module M، يعني تكون مطابقات بالموديول أو في القاسم M. هنا شلون راح نكتبها هذه؟ يكون A يطابق ال B موديل M، يعني معناته شنو؟ انه ال M تقسم شنو؟ الفرق بين ال A وال B. يعني هنا اذا ال M يقسم الفرق بين ال A وال B، فراح اقول انه ال A وال B متطابقات في مود ال M. هنا لو ناخذ مثال مثلا، لو ناخذ مثلا M يساوي لنا 4، فال 11 يكافئ الثلاثة مود الأربعة، يعني معناته وال22 يكافئ يعني الفرق مال يكافئ الستة مود الأربعة. شلون؟ لو ناخذ الفرق بين ال11 والثلاثة راح يطلع لنا 8، و8 تقسم الأربعة تقسم ال8. هنا 22 والستة الفرق مالتهم هو 16، والأربعة تقسم 16. هنا نفس الحالة. Since 4 divides 11 minus 3 equals 8, and 4 divide 22 minus 6 equals 16. The relation of congruence module is important equivalent relation. يعني يقول أنه هذه العلاقة جدا مهمة، من العلاقات التكافؤ المهمة. راح نشوف ندرس الأعداد الطبيعية. 3.6 equivalent relations and partitions، علاقات التكافؤ والتسليم. This section investigates the connection between equivalent relation and partition on non-empty set S. هذا البند
يدرس الترابط بين علاقات التكافؤ والتجزئة على مجموعة غير خالية S. Recall first the partition P of S is collection. نتذكر أن التجزئة على المجموعة S هي تجمع AI of non-empty subset of S which the following two properties لمجموعات جزئية غير خالية من المجموعة S والتي تحقق الخاصيتين التاليتين. Each A belongs to S belongs to some AI. يعني لكل عنصر A ينتمي إلى المجموعة S هذا العنصر أيضا ينتمي إلى بعض AI، يعني ينتمي إلى مجموعة واحدة من المجموعات التي تنتمي إلى هذا التجمع. If AI not equal AJ، يعني إذا كانت المجموعة AI لا تساوي المجموعة AJ، then the intersection of AI and AJ equal infinity، يعني المجموعتين AI و AJ فيهن منفصلات. In other words, a partition P of set S is a subdivision of S into disjoint non-empty set. يعني هنا بكلمة أخرى التجزئة B على المجموعة S هي تجزئة علما لهذه المجموعة إلى مجموعات منفصلة جزئية من هذه المجموعة S. تعريف 23. Suppose R is equivalent relation on a set S. For each A belongs to S, let class A denote the set of all elements of S to which A is related under R that is. يعني لو نفترض عندنا علاقة تكافؤ R على المجموعة S ولكل عنصر ينتمي إلى مجموعة S نرمز لهذا العنصر بهذا الشكل أو هذه المجموعة اللي هي تمثل كل العناصر اللي موجودة في S والتي ترتبط مع ال A بالعلاقة R. يعني الكلاس هذا كلاس ال A راح نسميه هو بعدين كلاس ال A هو كل العناصر اللي موجودة بال S بحيث هذه العناصر ال A ترتبط معهم بعلاقة R، يعني اكو زوج مرتب موجود بالعلاقة R بحيث العنصر الأول هو المجموعة هو العنصر A والعنصر الثاني هو أي عنصر من المجموعة S. هذا نطلق عليه هسه راح نشوف نسميه equivalent class A in S، يعني هذا نسميه هو صف التكافؤ ل A في المجموعة S. Any B belong to A is called representative of equivalence class. أي عنصر ينتمي إلى هذا الصف التكافؤ نسميه الممثل لصف التكافؤ representative of the equivalence class. The collection of all equivalence classes of elements of S under equivalence relation R is denoted by S given R or divided R. That is يعني مجموع أو تجمع كل صفوف التكافؤ لعناصر المجموعة S تحت علاقة التكافؤ R تدعى أو ترمز لها بالرمز as given R. That means as given R equal equivalent class A such that A belongs to S. It's called the
quotient set of S by R، يعني هي تسمى مجموعة القسم. quotient يعني هي قسم of S، المجموعة S by R بواسطة العلاقة R. The fundamental property of quotient set is contained in the following theorem. يعني الخاصية الأساسية لمجموعة القسمة هي محتواه في النظرية التالية.